بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس العاشر: السكون. همزة فتحة با سكون أب. همزة كسرة با سكون إب. أب إب. همزة ضمة با سكون أب. أب إب أب. همزة فتحة تا سكون أت. همزة كسرة تا سكون إت. أت إت. همزة ضمة تا سكون أت. أت إت أت. همزة فتحة ثا سكون أث. همزة كسرة ثا سكون إث. أث إث. همزة ضمة ثا سكون أث. أث إث أث. همزة فتحة جيم سكون أج. همزة كسرة جيم سكون إج. أج إج. همزة ضمة جيم سكون أج. أج إج أج. همزة فتحة حا سكون أح. همزة كسرة حا سكون إح. أح إح. همزة ضمة حا سكون أح. أح إح أح. همزة فتحة خا سكون أخ. همزة كسرة خا سكون إخ. أخ إخ. همزة ضمة خا سكون أخ. أخ إخ أخ. أد إد أد. أذ إذ أذ. أر إر أر. أز إز أز. أس إس أس. أش إش أش. أص إص أص. أض إض أض. همزة فتحة طا سكون أط. همزة كسرة طا سكون إط. أط إط. همزة ضمة طا سكون أط. أط إط أط. همزة فتحة ضا سكون أض. همزة كسرة ضا سكون إض. أض إض. همزة ضمة ضا سكون أض. أض إض أض.